اليوم رح أعلمك على طريقة كتير حلوة إذا بحال أنت يا سمح الله خربت غسالتك العادية أو الأوتوماتيك وما عندك بانيو وبدك تغسلي غسيلاتك. رح أعلمك على هيدي الطريقة ودايما اعتمديها. طبعا أنا كتير بقدم أفكار بسيطة حتى الناس الفقراء تستعملها. أو مراري في كتير ناس إنه بتنتقد هيدا المواضيع، بس صدقوني في ناس كتير عم بتحب هودي الأفكار. بداية أنا هون جبت السطل تبعوا التياب، نحنا بس نخلص التياب بنحطهم بقلبه بهيدي الطريقة، ومنجيب الكيس النفايات بنحط مثلا الميات. طبعا نحنا هون بنحط دواء غسيل، بنحط أي شيء جرماكس إذا أنتم حابين تحطوا ديتول، أي نوع بتحبوه تحطوه فيكم تحطوه بقلب السطل. طبعا هيدي حلوة للصالونات، يلي أصحاب الصالونات يلي بيعانوا مثلا كيف بدهم يغسلوا المناشف. بهيدي الطريقة فيكم تغسلوا المناشف من دون غسالة ومن دون أي شيء. كمان الأم يلي بتكون بقلب البيت فيها كمان تعتمدها. هلأ هون أنا حطيت المي، حطيت دواء الغسيل، وحطيت سائل ريحته كتير حلوة بقلب الغسيل. هون إذا أنتم حابين تتركوهن من يوم ليوم بتفركوهن شوي بإيدكم وبتسكروا الكيس بهيدا الشكل، وتاني يوم بتفوحوهن. طريقة كتير حلوة ودايما اعتمديها. شايفين كيف؟ شفتوا منا زوم نزل منه؟ طريقة كتير حلوة. يعني هون نحن عم نغسل مثل الغسالة العادية. طريقة ذكية واعتمديها. وإذا حبيتيها بعتيها لغيرك حتى يستفيد من هذا الفيديو. ما تنسين من اللايك والشير حتى يستفيد أكبر عدد ممكن. ما تنسيني من اللايك. شايفين كيف؟ طريقة بتعقد. طبعا هون مع مرور وقت أنا فكيتهم، وآخر شي راح نطهرهم. شايفين كيف نحن عم نغسلهم بهيدي الطريقة؟ ولا أحلى من هيك. وآخر شي نتيجة رهيبة. اعتمديها وكتير حلوة. هلأ هون أنا عم بفتح الكيس حتى مد مثلا بريش أو أي شي حتى نشفهم أو طهرهم. اعتمدوها.